exercice numéro 8. exercice numéro 8. قال لنا هنايا سوا لا تاي اون متر، عطينا لا تاي تما دونك سو فورم دي كلاس تاهي، وعطينا اف اي. اذا قال لنا كالكولي لي كارتيل لي كانتيل لي ديسيل اي لي سونتيل سويفون. اذا هنايا باش نحسب يعني هاد لي زيليمون دونك جو بو يعني ممكن ديطايي معكم ان بتي بو لي ديتاي. نحاول نستعمل سو كون ابيل لي فونكسيون ديال ليكسل. اذا نرجع هنايا ليكسل نشوف الطريقه كيفاش كتحسب يعني هاد لي زيليمون هنايا في ليكسل. كما كتلاحظوا شوفوا معايا كما كتلاحظوا هنايا عندنا اكزرسيس نيميرو 8 يعني ها لي طاي ها لي اف اي. دونك حددت لا بون انفيريور لا بون سوبيريور و اف اي ونحسب الكوميل ديال لي اف اي. الكوميل ديال لي اف اي بلا بورسونتاج والكوميل ديال لي اف اي اون بورسونتاج. وهنايا حاولت مثلا باش نحسب لي كارتيل كا 1 قلنا كيتمثل 25%، كا2 كيمثل 50%، كا3 كيمثل 75%، يعني 0.25 0.5 0.75. لي كونتيل سافي كناخدو لا ديستريبيسيون كنقسموها على 5 ديال لي بارتي، سافي كل بارتي كتمثل 20%، 20 ولا 0.2 40 60 80. يعني في لي كارتيل كاينين 3، في لي كونتيل كاينين 4، يعني الخمس، حيت قلنا الربع هنايا الخمس، ولي ديسيل يعني العشر. اذا سونتيل هي يعني 1%، 2 3 يانسي دي سويت. اذا لا ميثود هنايا حاولت مثلا باش نطبق درت واحد دي فونكسيون هنايا سي فو بلي انسيري دي فونكسيون كتسمى فونكسيون اندكس اي فونكسيون ايكيفالون. يعني سي ان بتي بو افونسي، يعني باش نشوف الا بغيت نحسب مثلا واحد ليليمون كتعطيني لي كالكول هنايا ديريكتومون هنا. سوبوزون مثلا بغيت نحسب لا فالور ديال 25%، يعني 25% شنا هي 25%؟ 25% هي كا 1 هنايا، كا 1 هنايا اللي هي كارتيل 1. 25% كنشوف هاد 25% فين جات، يعني 25% في الكوميل جات هنايا فين 25% جات هنايا، يعني 0.59. غادي نجي هنا نكتب 0.59. اذا اش كتعطيني هنا 0.59؟ كتعطيني ديريكتومون لا فالور هنايا. دونك سافي دير الكارتيل هي 1.623. حاولت باش انسيري دي فونكسيون سيتادير فاش كناخذ هنا 0.59 اش كتعطيني؟ كتعطيني لا فالور اللي هي من قبل يعني هذه، ولا فالور اللي من بعد قبل هي مثلا الا خديت هذه كتعطيني هاد جوج هادو هنا. سوبوزون الا خديت مثلا 50%، لاحظ الا خديت 50% دونك وانسيريت هنايا لا فونكسيون، راه كاينه واحد لا فونكسيونات انسيرات اللي كتحسب لي هادشي هنا. دونك كاينه لا فونكسيون اللي كنستعمل فيها لاندكس ايكيفالون، وكاينه واحد لا فونكسيون اخرى هنايا استعملت فيها سو كون ابيل بريفيزيون. ممكن دير دي ريشيرش فهاد لي تكنيك هنا كيفاش كتحسب هادشي هنايا. اذا اما غنستعمل لا فونكسيون بريفيزيون ولا لا فونكسيون اندكس اي فونكسيون ايكيفالون. اذا راه الكالكول كتعطيني نفس البرانسيب هنا. اذا الا خديت مثلا 50% سيتادي 50% هي لا ميديان، لا ميديان ولا كادو، يعني غادي ناخذ هنا 50 نكتبها هنا 50 اونطري، ونجي هنايا هاد 50% فين جات هنايا 50% جات في 0.59. دونك عطاتني هنايا كادو هنايا هنايا 50% جات هنايا يعني بين 1.6 1.7. اذا لا فالور اللي قبل 59% 15%، اللي من بعد هي 85%. اذا اوتوماتيكمون كتعطيني 1.680 1.680. لا فونكسيون بحال. الا جيت مثلا قلت لكم استعملت 25% اللي هي كارتيل، دونك كارتيل يعني 25% راه جات نيت هنايا نفس لا فالور، ولكن فاش حسبت هنايا عطاتني 1.623. بغيت نحسب مثلا 75%، دونك غنكتب هنايا 75%، ولكن هاد 75% فين جات هنايا؟ ها هي جات هنايا ماشي 59، غادي تجي في 85. اذا 85 شنو عطاتني هنايا؟ 59 هنايا اللي من قبل،
و97 اللي من بعد. اذا لا فالور هنايا ديال الكارتيل 3 هو 1.762، راه نفس لا فالور اللي عطاتني هي نفس لا فالور هنا، دونك بلي فونكسيون اللي انسيريت هنا. سوبوزون مثلا بغيت نحسب 20%، يعني هذه اللي كاي كا 1 كونتيل 1 20%، غادي نجي هنا نكتب 20% 20%، وهذا 20% فين جات؟ جات هنايا في 59، يعني غادي نجي نبدل هذه ندير 59%. اذا اوتوماتيكمون الكانتيل 1 هو 1.611. بغيت مثلا كانتيل 2 40%، غادي نجي هنا نكتب 40%، و40% فين جات؟ جات في نفس لا فالور هنايا اللي هي 59، يعني بين 15 و 59. هاي 15 و 59 عطاتني 1.657. بغيت نحسب ك3، شوفوا ك3 كيفاش غادي دير. غادي ناخد 60% هنايا 60%، ونشوف 60% فين جات. راه ماشي هنايا، جات في 85، اذا غادي نجي نبدل هنايا 85 هنايا. لاحظ فاش درت 85 اشنو وقع؟ تبدلات لا فالور اللي الفوق هنايا وتبدلات لا فالور اللي تحت هنايا. اذا دابا الكانتيل مثلا 3 هو 1.70 704. بالنسبه لأربعة كانتيل 4 دونك غناخد هنايا 80%، و80% فين جات؟ جات في نفس هنا 97، اذا غادي نبدل هادي ناخد 97%. هاي اذا عطاتني الكانتيل هو 1.785. دو لا ميم مانيير بالنسبه لي ديسيل هنايا غناخد 10%. نكتب 10%. 10% فين جات؟ 10% هنا جات هنايا يعني في 15%، دونك غادي نجي نكتب هنايا 15%. اذا عطاتني هنايا صفر، هذه اللي قبل منها صفر 15%، دونك يعني ديسيل 1 يعني 10%، اللي كتمثل 10% اقل هي 1.567. بغيت مثلا ديسيل 20% هي ك 1. بغيت مثلا 50% هي بحال الا قلنا ك 2 كارتيل 2 اللي هي لا ميديان. 70% نجربوها 70% اشنا هي اللي هو ديسيل 7 70%. اذا 70% فين جات؟ هنايا جات هنايا في 85، اذا غنجي نبدل هنا ندير 85، اذا نحسبها تعطينا 1.742. فوالا يعني بالنسبه وبغينا 80% 80% هي ك 4 يا انسي دي سويت، يعني بالنسبه لا فونكسيون كيفاش كتحسب. اذا لا ميثود هنايا لا ميثود تو سامبلومون سي ميم برينسيپ اللي شفنا في الكور. اذا يعني باش ميتريزيو يعني هاد لي فونكسيون حاولوا مثلا باش ديروا بوز ودخلوا يعني هنا هاد لي فونكسيون. هنا لا فونكسيون اللي استعملت هنايا لاحظوا معايا لا فونكسيون اللي استعملت سي لا فونكسيون اندكس، ولا فونكسيون اللي استعملت هنايا اندكس يعني هاد عقلوا على هاد لا فورميلا هنايا ايكيفالون. ولا ممكن نستعمل هذه ديال البريفيزيون، كناخذ هنايا مثلا لا فالور اللي كنلقاو. لاحظ مثلا ملي كنبدل هذه راه حتى هاد لي دوني كيتبدلوا. مثلا خديت هنا 59% راه تبدلوا هاد لي دوني هنا، كيعطيني هنايا 59% اشنا هي لا فالور اللي من بعد اشنا هي لا فالور اللي من قبل. مفهومه؟ اذا هنايا 59 دونك هنا 70% على حساب هذه انا خديت هنا. مفهومه؟ هاد 70% هي هذه اللي وندير بريفيزيون انسيري لا فونكسيون. ها لا فونكسيون بريفيزيون بي 82، دونك يعني ممكن نقلوا هاد لا فورميل هنايا. ديروا بوز باش نقلوا لا فورميل وحاولوا باش ديروا ليه لي براتيك باش تفهموا هاد لي برانسيپ هنا. سينون سي فو فولي يوتيليزي يعني لا ميثود عاديه دونك ممكن ترجعوا بنفس الطريقه اللي درنا بحال لي زيكزيرسيس اون هو وديروا هاد لي كالكول على حساب هاد لي ميثود هنا. اذا فوالا بالنسبه ليكزيرسيس نيميرو 8. نمشيو ليكزيرسيس نيميرو 9. اكزرسيس نيميرو 9 اشنا عندنا هنايا؟ دونك عندنا لي دوني سوا لو طابلون سويفون كي بريزونت لا ريبارتيسيون دي اكسبلواتاسيون اغريكول سولون لا سوبرفيسي اون هكتار. اذا عطاونا المساحه هنايا بالهكتار وعطاونا هنايا ان اي كوريجي دونك وبيان ان اي. دونك وقال لك حسب لينا هنايا هاد لا فالور اللي هي مونكي. هاي هادي اكس هنايا اللي هي هاد لي زانترفال هنايا
sachant que le mode est égal 45 وعطاونا هنايا لو مود كيساوي 45. اذا الطريقه باش نجاوبوا على ليكزارسيس سي الميم برانسيب تقريبا، نطبقوا غير لي فورميل. اذا لا الطريقه هنايا لا ميثود ديال ليكزارسيس هي هذه، ها الطريقه ديال ليكزارسيس كيفاش في ليكزارسيس نيميرو 9. هنايا اكزارسيس نيميرو 9 ميم برانسيب. اذا الطريقه هنايا اشنو عندنا هنا باش نحسبوا هنايا لا فورميل. شوفوا معايا الطريقه هنايا كيفاش غادي ندير باش نحسب لو مود. اول حاجه خصنا نحسبوا يعني نشوفوا شنو هي لا كلاس مودال هنايا. لا كلاس مودال هي اللي عندها ان اي كوريجي كبير، دونك اللي هي يعني هذه يعني اكس 50. يعني خصنا نلقاو دابا هذه اكس هنايا هو المجهول، يعني خصنا نستعملو تما معادله بمجهول واحد. شكون هو المجهول؟ هو اكس. اذا وعارفين لا فورميل كيفاش كتكتب، ها هي لو مود كيساوي ال 1. شفتوها؟ هذه لا فونكسيون خصنا نستعملو L1 plus D1 fois I على D1 plus D2. هاد D1 هاد D2 ها I لومبليتود دو كلاس. وهاد المعطيات كاملين راه عندنا. شنو هو المجهول دابا؟ هو هاد L1 هو المجهول. اذا لا فورميل كيفاش غنكتبوها هنايا؟ لا فورميل هاي لا فورميل سيتادير L1 اللي هي داك X اللي هي هاد لا فاريابل X يعني بلوس، يعني هنايا بلوس لومبليتود دو كلاس. باش نقلبو عاوتاني لومبليتود دو كلاس هو اش هي 50 ناقص اكس. اذا اكس زائد 50 ناقص اكس فوا يعني دي ان. دي ان شنو هي دي ان تما؟ دي ان هي 10 ناقص 6 10 ناقص 6 على مقسومه دي ان بلس دي 2. دي ان هي 10 ناقص 6 و دي 2 هي 10 ناقص 8 ونديرو كتساوي اش 45. راه عطاونا في لي دوني كتساوي 45 ونحاولوا نحلوا داك المعادله ونلقاو يعني لا فالور ديال اكس واللي هي المجهول هنايا هو 35 سيتادير 35 هكتار. دونك هنايا الحل ديال المعادله هنايا. دونك المجاهيل هنايا سي ال 1. دونك وهاد ال 1 نحاولوا نحلوا المعادله من الدرجه الاولى اللي هو المجهول هو اكس. اذا فوالا بالنسبه للتمرين رقم 9.